بتضحك قوي ومنشكح. ايه، لقيت شغل ولا لقيت مخ؟ لقيت مستقبلي. بالك شايله فين ده؟ هنا. ايه ده؟ مش دي البت بتاعت اللايف بتاعت التيك توك؟ عارفها البت، شفتها قبل كده البت دي. كداب، بتلقيت انا بس اصلا بتتكس تطلع مع حد. تتكسفش منك ليه ان شاء الله؟ ولا فاكراك زيها؟ بقول لك ايه، دي بتاعتي انا. بتاعتك كده، ما احنا واقفين نشتري ساعه. انا اللي شفتها الاول. وانا الكبير وليا الاولويه. مش مقياس، ما انا ممكن اقول لك انا اللي اطول. ها، الرك مش على الطول، المهم المفعول. على سنك ده بيتاخد 3 مرات في اليوم ولا ايه؟ ويقول لي لا. ايه، خايف على صحتها؟ خايف على صحتك انت. يا اخويا ما تخافش، سيبها هي اللي تختار. طب ولو اتخانتنا احنا الاثنين؟ يبقى هي اللي مجنونه. Oh my God. ايه ده؟ انت داخل مقابله ولا ايه؟ مقابله؟ بريسنس يا جاهل. سنس. Oh my God. الو. هاي. انا عايز اكلمك بصراحه. انا مش من الناس اللي بتتكلم مع بنات كتير، بس اول ما شفتك حسيت انك مختلفه. مختلف في ايه؟ والجو القديم المطرب ده هتعمل لك بلوك. ايه يا عم جو حمامه بتاع التليفونات بتاع حزمني ايه دوت؟ وصلت لي مكالمه يا اخي. الو. بصي، انا معجب بيكي، ولو رفضتي عادي، مش اول مره اترفض. يا اخي قديم قوي الاف ده، اف مطرب بصراحه، مطرب قوي يعني. وده شغل مين بقى ان شاء الله؟ حمامه بتاع التليفونات. يوه.